مرحبا حبايبي الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وسلامة وأيامكم سعيدة، وكل عام وانتم بألف خير، ويا ربي عساكم من عواده. تعالوا أشوفكم شلون سويت الصبغ الشعر أختي، ويتمنى يعجبكم. تمام، أول شي بلشنا بيه، سحبنا لون الشعر بلوندر واكسجين، سحبته على البارد. السحب على البارد يكون بلوندر لونه ازرق، هذا الايطالي، والاكسجين يكون تركيز 20. خليته بشعرها 20 دقيقة، هذه النتيجة. بعدها خلطت صبغة، يعني متكونة من عدة أصباغ، هسه راح أراويكم الأرقام وشنو الأصباغ هي. وطبعا خلطت وياها مجموعة مصححات. الأصباغ كانت كالتالي: هذه 7.3، تمام، و8.11 و7.8 أتوقع، ما مبين عندي. المهم هذه الأصباغ اللي خلطتها، وخلطت وياها مصححات، المصحح الأخضر والمصحح الأزرق. طبعا المصححات من نخلطها بنسبة كلش قليلة. تمام، بعدها خليتها على الشعر. بعد ما خليتها على الشعر، عفتها لمدة ساعة. طبعا أكسجين 20، تمام، خلطت بكميات متناسبة وكانت النتيجة كلش حلوة، مثل ما تلاحظون قبالكم، شعر زيتوني يجنن يجنن على ضربة silver، كلش حلو طلع اللون وكلش عجبها، وأهم شي الشعر ما تعب. الفيديو عجبكم وإن شاء الله يا ربي ينال رضاكم، وكالعادة أحبكم كوما كوما، وانتظروني فيديو جديد، ومع السلامة.